الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، نتمنى تكونوا على خير يا ربي يا كريم. ان شاء الله غادي نوريكم اليوم الطريقه ديال الترقاد ديال الحامض، لان انا دائما كيكون عندي في الدار وبغيت نشاركو معكم باذن الله. بسم الله. كنجيبوا الحامض كنغسلوه مزيان بالشبكه، كنحكوه مزيان وكنشفوه من داك الماء، وكنقطعوا له هاد البلاصه اللي فيها النواره ديالو، كنقسموه هكذا على 4. هي دابا الحامضه مقسومه على 4. غنجيبو الثانيه. بسم الله. راه الحامض كنحتاجو على ان شاء الله طول هذا العام كله، لان كنحتاجوه لكل شيء. كنحتاجوه للدجاج، كنحتاجوه للقطنيه، كنحتاجوه للتقليه، البقوله، الحوت، اي حاجه درناها في الدار كنحتاجو ليها الحامض. وهذا شي حاجه اللي زعما كيعرف الانسان اش دار. حاجات الدار راه ماشي بحال اللي كتشرب برا. كتشوفي القرعه ديالك قربت تقادا كتوصل للنص، كديري قرعه اخرى باش كيبقى عندك طول العام. هذه هي الطريقه باش كنعمروه بالملحه، عمر من هنا ومن هنا. دابا هو غير اللي كنطلب منكم القرعه يكون عندها الجوان او يكون عندها الفلطاج باش ما كيدخلش ليه الهواء حتى كيطيب، حتى كيطلق لينا السيرو ديالو. هذاك هو الطياب ديالو ملي كيطلق السيرو. انا غادي نوريكم اللي عندي بعدا الطايب. كنبركو عليه واحد شويه باش كينسجم بعضياتو، وفي نفس الوقت كتبدا الملحه كتذوب، لان الملحه هي اللي كتطلق لنا ديك البابه ديالو، كتطلق داك السيرو. كنردوا له كلشي في فمو لتحت الا هاد الاخرانيه اللي كتبقى على حسب القرعه كنحطوها هك. بسم الله. غنسدوها. نتوما كتشوفوا الجوان عند القرعه، راه الجوان هو اللي كيشد لنا الهواء، او فلتاج يكون فلتاج زوين. قرعه الترقاد راه كلشي معروفين عند جميع العيالات. هذه هي القرعه ديالنا، حتى شكلا راه زوينه ما شاء الله. نتوما كتشوفوا راه هزات كميه كبيره، ومره كنديروا لها هكا باش داك السيرو يهبط. بسم الله. هذا هو اللي عندي بعدا واش اللي كناكل منه. هانتوما الفلفاج، ولا بغيت تهز كتهز مغرفه ديال العود. راه ما شاء الله حتى شكلا هذا زوين. هانتوما الحامضه شتوها كي دايره معسله ما شاء الله. فاش دايره انا غادي نوريكم العسل ديالو. هذاك العسل كتهزوه بالمغرفه كديروا البلاصه اللي بغيتو. شتو التعسيله ديالو، ها الماء اللي كيطلق راه معسل، راه ماشي الماء جاري، الماء خاتر بحال الشكل ديال العسل. داكشي باش كيتسمى الحامض المعسل. شتو الشكل ديالو ما شاء الله. الا درتو في التقليه واو واو ردوا عليا الخبر. وكيكون عندنا البلدي بالنسبه اللي كيبغي البلدي، ها هو هذا الصغير هادشي اللي بقى ليا فيه. حبيباتي ديال البلدي كيكونوا صغار. غير دائما كنطلب منكم الفلتاج والزيار، والخدمه تخدموا بمغرفه ديال العود. بغيتو تهزوا داك السيرو كتهزوا بمغرفه ديال العود. مغرفه العود راه موجودين في الماء. ونتمنوا ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش التعليقات ديالكم الزوينين، والناس الجداد يديروا ابوني، وجزاكم الله خيرا. الحامض ديالنا صافي دابا انا ساليته في سميتو في الترقاد. ولا بغيتو باش ديكورو شويه الكوزينه ديالكم، انا دائما عزيز عليا هاك كنجيب قريعات صغار وكندير فيهم غير حامضه وكنزيد فيهم دوك المزيودات ديال الحار باش داك السيرو كيولي حار. باش الا بغيت نستعمل الحار في شي بلاصه ما يكونش داك الحامض كله اللي عندي حار. كتكون غير قريعه صغيره كنهز داك العاشق ديال الحار
كنرمي مثلا في قطنيه او فوق الحوت او داك. المهم داك السيرو كينفع الا شرملنا شي حوته كبيره وكتكون مشلحه، كنخوي من فوق منها شويه ديال الحار بالنسبه اللي كياكل الحار. اللي واجد انا وريتو لكم، ها هو راه وريتو لكم، راه طالق السيرو ديالو. وهادو راهم جداد مازالين. وهاد القرعه هادي من الاحسن مره نقلبوها نديرو لها هكذا باش كيهبط داك السيرو. هانتوما كتشوفوا عاوتاني ونوليو نردوها تجلس مره نضربوا فيها الفك تقريبا 4 ايام 5 ايام نطلعوا عليها. وان شاء الله فوقاش غادي تعرفوه واش وجد مني كيولي داك الماء اللي طالق الملح سميتو الملحه وداك البابه ديال الحامض كتلقاوها خاتره رجعت سيرو. هذيك هي الوقيته فاش طاب صافي كنحلوا القرعه وكنبداو نستعملوها وبالصحه والراحه. وان شاء الله نتمنوا ان شاء الله هادشي ينال الاعجاب ديالكم وباقي الجديد ان شاء الله. الناس الجداد يديروا ابوني ان شاء الله باش يطلع عندهم الجديد، وكنتمنى ان شاء الله ينال هذا الخير الاعجاب ديالكم. وما تنسوناش في التعليقات ديالكم الزوينين وبارطاجيو مع الاهل والاحباب. السلام عليكم.